Bien sûr كل واحد يروح للقصبه ينحي الرخامه، ينحي الدبيبزه تاع اليد، سرقوا. سرقوا بزاف، راحوا حتى les musées اللي سرقوا تقاليدنا. Alors bien sûr لا، كل واحد بلاد يقول لك انا هو اللي درت. القفطان، انا هو اللي درت خيط الروح، انا هو، انا هو. وين انتوما؟ ايه هادي راهم يسرقوا، parce que نقول لك حاجه، واحد اللي ما عندوش شخصية يدي من الاخر. احنا عندنا شخصيتنا وعندنا النيف، الحمد لله. Donc حنا الى لبستنا لبسه ولا قعدتنا قعده، يديروا واش يديروا، mais لبستنا راهي في التاريخ، يحبوا ولا يكرهوا، ولبستنا عمرها ولا تطيح. Est-ce que الموسيقى، وعلاش ما داوش الموسيقى تاعنا؟ D'accord, on était l'Algérie c'était Numidie, on était tous ensemble، كامل بلاد وحده كانت. Donc c'est normal. شوف شحال من العصر اللي دخل للبلاد هذه، شحال من العصر. Alors donc ومن بعد التراك جاو، التراك جابت لبستها كل واحد.